بيتزا tranche بالقمح الكامل، صحية تقنع وتشبع، وما فماش خير من ماكلة صحية في دارنا، وهكا نقص شوية من الفرينة. خذيت حليب دافي، زدت مغرفة كبيرة خميرة خبز وخليتهم يتفاعلوا 10 دقايق، ونخلط النواشف وحدها. خذيت قمح كامل وزدت شوية ملح و4 مغارف كبار زيت زيتونة، نحركهم مليح وبعدين نصب عليه الحليب والخميرة ومغرفة كبيرة خل. وحطوا في بالكم القمح يشرب برشا سوائل، ما هوش كيما الفرينة. انا صبيت نصف الكمية، عجنتها وخليتها ترتاح 5 دقايق، لقيتها شاحت donc زدتها الكمية الاخرى وعجنتها مليح مليح لين تحصل على pâte طرية. واذا حسيتوها كاسحة وما تتمشاش معاكم بالباهي في ايديكم انتوما زيدوها الحليب واعجنوا مليح. بعدين دهنتها بالزيت وخليتها تتخمر، و déjà راهو القمح رزين donc ماهيش باش تتخمر كيما الفرينة بالضبط. خليتها ترتاح سويعه، وبعدين خديت papier cuisson قصيته على كبر ال plateau ال four متاعي، وبعدين حليت العجينة بالقلقال. ماذا بيكم تحلوها تكون ال pâte جويده على الاخر، خاطر الخشن اللي باش تحطوه هذاك هو ال résultat final. اذا تحبوها خشينه راهي باش تطول في التطيب شوية. وبالنسبة لطريقه التطيب، راهو القمح يشرب برشا رطوبة و sauce tomate فيه برشا ماء، donc نسخنوا ال four من قبل على 190 درجه، نحطوها بين 10 و 15 دقيقة ال pâte وحدها، بعدين نجبدها ننقبها بالفرشيطه ونحط عليها sauce tomate ونرجعها 15 دقيقة والا 10 دقائق اخرين juste ال sauce tomate يشيح. حطيت هيك التشخشيخ التونسي بتاعنا، bien sûr ما ننساوش ال thon، العظم râpé، فلفل، البصل والطماطم والزيتون والمعدنوس. صحة وفرحه، وننصحكم جربوها وتفكروني.